هذا تبرع لل ambulance، مش نقول شكون، قال لي انا فرحان برشا، الفلوس اللي عطيتها يمكن تشري عجله ولا تشري حاجة ونشوفها انا. كيف كيف في الدار هذيا، يمكن تكون المساهمة نتاعكم تعمل شباك يوري شوية الضوء، يعمل باب يحمي في الليل، يعمل سقف يخلي الناس نجم تاكل ماكله طايبه كما قالت هالة. هذا الفعل نتاعكم شنو ينجم يعمل، ما تستصغروش اللي تنجموا تفعلوه. ان شاء الله ربي يجيبنا مرحبا في الصواب. بكم يا رب. ان شاء الله ربي يجيبنا في الصواب. هيا وينو virage الخير كما قلت؟ 31 328 328 ولا 50 285 285. الوضعية ما تنتظرش، وضعية لا تنتظر، عبارة نشوفوا في عائلاتنا يغرقوا واحنا نتفرجوا. احنا واجبنا انه نوصلوا الصوت والباقي على ربي سبحانه، ولو انه انا شبه متاكد اللي ربي باش يعمل لهم دليل. يكفي فقط تكلمونا على 31 328 328 ولا 50 285 285. وبربي اصدقائنا على اليوتيوب حتى les commentaires نتاعكم، لانه هذوك بالزاد ال virage. bien sûr. وما تخافوش، ما تخافوش، ما تخافوش، باش ننتصروا اليوم كيما انتصرنا كل يوم، لانه ممنين بربي ونخاطبوا في ربي نهار جمعه نهار فضيل، وباش تشوفوا الاعجاز. برشا تو يقول لك مستحيل، ما ثماش مستحيل. الو، صباح النور. قل شنو احوالك؟ صباح الخير مدام، مرحبا بك مدام. عايشك عايشك، بارك الله مرحبا فيك. بك. يقولوا لي زملاء ما تحبش تقول اسمك. مرحبا بك مدام، كيفاش إيه، تنجم نحب تعاوننا؟ نقول. مرحبا بك. عايشك، والله نحب نساهم بمليون، معناها 1000 دينار. 1000 دينار. الملولة معناها. هكا بدينا، توكلنا على الله يا ربي العمل عليك. ان شاء الله ربي يبارك لك يعطيك مدام الصحة يا لاله. ويرحم والديك. ميزان حسناتك. امانتك عايشك. امانتك امانتك على رقبتي الى يوم الدين. بدينا خويا، merci beaucoup المدام الاولانية خويا، قلنا عندنا 500 و400. 2 ملايين و100. 2 ملايين و100. عندنا 2 ملايين و100. 2 ملايين و100. مازال. بدات توا نضرب ماما. juste فكرنا في يا الارقام. علي اضرب اضرب اضرب، هاتها يا علي، يا علي لك موتة يا علي. يا ربي يا علي، واحد يسمع فينا فهمني ولا هكا ما يسور الحال، ان شاء الله ربي يزيد ويقول لحظة لحظة. عندي. لحظة. ها؟ عندي. عندي. إيه. يقول عندي كلمة السر. الو. لك عسلامة. موتة. أي. الو. قداش وصلتوا؟ 2 قداش؟ ملايين و100 خويا. الباقي عندي يا ربي. يا ربي. يا والله يا رب. موجودة. يا ربي. والله صارت يا موجود. ربي، صارت. من كان يتوقع أنه ثم مواطنة تونسية تتبرع ب 250 ألف دينار؟ مثلا. رقم ولا في الخيال. صحيح. أنا نقول لكم حتى les pages تاع غزة والله شفتهم في تيك توك بارتاجيوها. يشكروا فيها. صحيح. صحيح. ريت من الفيديو. قال شو قال؟ تتوقع أنت مثلا المرأة تقول إيه. Impossible. عندي مفاجأة أخرى على les ambulances، أنا نحكي لكم الاثنين. إيه. مش نحكيها اليوم، أجلها. لا ما نحكيش اليوم، هنيوني على تونس اليوم، نحكي لكم على غزة نهار الاثنين. هيا. هو رانا يمكن عائلة واحدة. هو يمكن نقص على كلامك جعفر، انت قلت ما فماش مستحيل. هو المستحيل déjà كان ينجم يكون انهم يخرجوا من النار نهارتها. صحيح. هما ربي déjà نظر لهم. خرجوا، ربي نظر لهم النظرة الاولى اللي هي الكبيرة برشا، انه بعث فيهم الحياة من اول وجديد. بنتهم. اللي بالبير، اللي بهرب، اللي ماتوا مع زيته وهو منع، هو اللي مازال يرجع يوكل في قطاطس وكلاب خاطر عنده في الدار. يعني هذوما الكل اشارات ربانية من ربي انه المستحيل غير موجود. Alors نتصور حتى اليوم المستحيل إعجاز. مش المستحيل يكون ماهوش مستحيل. مع إن شاء الله. المستمعين ديونا فيما متاكدة. رياض يسال كيفاش نكلمونا على 31 328 328 ولا زيد كيف هو في المانيا، ونقولوا له يكلمنا على الواتساب اللي هو 50 285 285. فما تعليق ما عند ايمان جربي الهيله، تقول هالة الدريدي نحب نسلم عليك ونقول لك في كل ما نقابل ربي نتذكرك بالدعاء انت وشفاء، خاصة في رمضان قسما بالله، ونذكركم نبدا ندعي ونعاون، ان شاء الله ربي يعطيكم على قد ما عملتوا. عايشك. كاو كاو. يا هالة. الدعاء. هالة الدعاء. تكتسح، هالة تكتسح. هاي اعطيوني التليفونات، اعطيوني التليفونات. الحمد لله. اي مواطنه، ثم مواطنه توا داخله، توا مواطنه قالت لك داخله. هاي سيدي. والله ماذا بيا يجيو زاد. اي يجاو، نحبوا ربي نشوفوا. يجاو. والله اللي نقفوا نجم يجي بعضنا يجي. في الوضعية هذه، في الوضعية اللي فيها القتامه الكل وهل الاخبار فهمتني، اجا نعديو موجات ايجابية، هل نستطيع نعم ام لا؟ نستطيع. تعرف جعفر ريت من غير ما تتشاف، اقعد خاطر ما نحبش نتصور، اقعد مدام، ما تحبش تتصور، ما تتصورش مدام. هاي تفرج. مرحبا، هلا ثم مرحبا، مرحبا، صباح الخير مدام، من غير لا، كلام حتى زاد. الصوت ما مش يعرف لا لا، حتى حد. اعطينا شوية امل نسمع صوتك مدام. صباح الخير. صباح الخير مدام. الورد، صباح الفل. مرحبا بيك، سمعتني جيت. قديش عندكم énergie positive يا جماعة. عندنا. والله. هنا تباع ميرسي. ال énergie positive خلصه. عرفتها. عرفتها تاع غزة. عرفتها. غزة تجي، تطاوين تجي، ملوله تجي. اي لا اسمك لا وجهك لا حتى شيء. مرحبا بك. اما نفرح كي ترجع. يعطيكم الصحة. محلاك. بوسكم بوسه ما قوية. عندناش مزية. محلاكم. واجبنا. oui. ها اي هكا محلى قلبها والله. تهبل. وانتم محلاكم. تونسية ما ثماش فرق اليوم. ناس ملوله ناسنا. امي فاطمة امي شميت عليها ريحه امي انا. خليها في كبر الاحيان طيشه غادي يا رسول الله. نحكي لك على الحلوف كيش صدم عليها هي ورجلها ضرير. حول ولا قوة الا بالله. ما هو حرام علينا نتفاعلوا مع اي حدث انساني، هذا بشر. لحمنا ودمنا، لحمنا ودمنا. احنا مزية، ما عندناش مزية، احنا ربي سبحانه باش يحاسب. انا مش نعطيك معلومة على ربي سبحانه يوم القيامة، انا نحكي على روحي باش يحاسبني على صوتي وشنو عديت. ماني عطيتك كرامة، ربي سبحانه يقول عطيتك كرامة انه الناس تسمعك، ولا انا غلط؟ تتحاسب طبعا ما تتحاسب عليها ولا انا يا خويا هاني نقول فيه قدام ربي خالص يعلم الله ومسؤول على كل دينار تاع تبرعات سامحوني. مثال شغل 31 328 328 باش تتبرعي انت، بري تبرعي. قول لنا قداش باش نزيد. تحبي وين تحبي؟ خليها قاعدة بحذانا. زوز ملايين، مليون كل عائلة خاطركم. هيا بابا يا علي، برافو عليك حبيبتي محلاها. قداش تو؟ 4 ملايين و100. 4 ملايين و100 بديت انا عندي وعده باش نبنيوهم، باش نبنيوهم ان شاء الله يا رب. وهذه حق باش نعطيكم معلومة، هذه اللي نعملوا فيه نحن تو باش يتعدى في البرنامج. اكيد باش يتعدى في برنامج يستحق، باش يتعدى لسبب بسيط، لانه هذه هي اللحظات كيفاش لميناها الفلوس. sinon البرنامج تاع يستحق فاشل، والبرنامج هذا افشل. اي لو كان ما نحطش اليد في اليد ما عنده حتى معنى البرنامج، ما عنده حتى معنى لو كان ما نخدموش الناس بقلوبنا مش بعيوننا. هذا اللي تقال من اول نهار قعدنا في البرنامج هذايا وقعدنا نحكيو عليه، انه احنا نحبوا نغيروا للاحسن، انه نحبوا نراو تغييرات في الخير، وين نجموا نقدموا باش نجموا نراو تغيير صغير موجود على الواقع نعملوه، وان شاء الله يا ربي نتوافقوا اليوم يا ربي. يا عالم الجو جعفر نتاع وقت العباد جاونا في غزة ونلموا في حق les ambulances والعباد ملمومه والعباد اللي قاعدة تجي وتدخل الاستوديو، انا ماذا بيا نعاودوا نعيشوه مع تونس، خاطر حتى الكوارث اللي موجودة في تونس كوارث كبيرة برشا، كوارث كبيرة برشا، ونحب الجو هذاك نعاودوا تقشعيره البدن هذيك نعاودوا نعيشوها توا مع تونس، وكيفاش نعاونوا العائلات التوانسة هذوما اللي يستحقون. juste انا توا عندي 600 اورو هاي جاية، 600 اورو جاية في الثنية اللي هي نحكيو على مليون و800 تقريبا. صحيتي رباب، ميرسي. على الاقل جابت حاجة رباب، وين رافع؟ يا ربي يا علي. 27 دقيقة جعفر مازال. انا نحب نداء للناس اللي كلمونا وخلاو تعليقات وقالوا انتم تلموا في فلوس الغزة وتونس، اي توا جماعة تونس توا نحبوكم مستحقينكم، هاي تونس باش نلموا الملوله هذوما ناس ديارهم تحت ما عندهمش ديار، ما ينجموش ياكلوا، النار شعلت. ان شاء الله يا ربي نرجعوا نعيشوا الامل مرة اخرى كما عشنا في غزة. امين امين. مازالت اقل من نص ساعة. 31 328 328 31 328 328. كلمونا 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 كلمونا، وباش نربحوا وباش ننتصروا وباش نبنيو وباش يخرجوا ناسنا ومالينا من الحفرة هذيك القمه الجبل، وباش تسكن بحذا بنتها، وبنتها باش توكلها وتشربها وتغطيها وتكرمها. مرأة في السن هذيك وراجل عمره 83 سنة، يجي نحسبوها الاعمار بيد الله، ان شاء الله ربي يطول في اعمارهم. ولكن خويا هذه 100 متر الاخراني، نكرموا ناسنا ومالينا، نكرموا ناسنا ومالينا. على رحمه امك ورحمة بوك، احسبوا بوك. ثم ناس يقول مصاب زدت خدمت بابا، مصاب زدت خدمت امي. هاي عندك ام بعثها لك ربي تو محتاجتك، او عندك بو ويتحسب لك، ويتحسب طبعا لك. ربي كريم يا ولدي، هما مش فاهمين العباد. ربي كريم، كل شيء بحسابه. احسبها امك، ماك امك مثلا حبيت تهز العمر وما نجمتش، هذه تستحق. صحيح، هذه تستحق اليوم تعمل لها امك عمره، فهمني ولا، وجهها رحمه. 31 328 328 اللحظات الحاسمة، ولا 50 285 285، حد ما يبخل. تعرف جعفر في الدين الحاجة اللي تقعد، الاعمال اللي تقعد تمشي الانسان المتوفي هو الذرية الصالحة. طبعا، يعني هو يقف كل شيء، ال compteur نتاعو يقف في كل شيء sauf في الذرية الصالحة ولا اللي يدعو له. صحيت، اي هذيك هو ال investissement. هو فما هو بعد ما تعديت الحلقة فما برشا تفاعلات الحقيقة عن طريق ال numéro نتاع الواتساب تاع البرنامج زاده. فما message من المساجات اللي ما ننساهوش، بعث vocal معني على الواتساب، قال انا كي خيروني بين العرس والعمرة نقول العمرة، وكي نشوف ملوله نقول ملوله هي العمرة. عندي انا ولا هكا déjà. عندي تليفون، هلا موجود عندي تليفون، ان شاء الله ربي يبشرنا. الو صباح النور. صباح الخير. صباح الخير مدام. اهلا وسهلا يا وجه الخير. عايشك يا باهيه. مرحبا. هيا بشرني. والله يعني تو في الكهرباء نمشي ماشي للزيتون في بالي. اي نسمع في البرنامج. اي توا ولو اني ما رأيت في البرنامج، انا حتى ما تتكلم انت حاجة معناها مؤلمة. اي حبيت نتبرع بشوية فلوس. قداش تنجم تعاوننا؟ مليون. يا ربي عالي وما شفتش البرنامج يا حبيبي. هذه جو اخر، هذه امراة وباش تجي صابه زيتون، وباش تجي صابه زيتون، باش تجيك صابه زيتون، صابه زيتون بحول الله. ما تنسيناش 5 لترات باش تجيك صابه زيتون. هو لا الله يبارك لك ان شاء الله خضرة قدامك يا رب. هاي هاي احسبوني 5 ملايين و100 وزيدها presque 7 7. تو بنينا الساس، تو حطينا الساس، حطينا الساس، مازالوا العرس خويا والداله. اي خويا نتعاونوا الناس الكل. اي يا كمال، يا كمال 31 328 328 ما تفرجتش في البرنامج والناس ثم ناس لا بسم الله وبالله هذيك ثقة كيما صديقنا ان شاء الله يكلمنا هذاك نتاع الو راني ما تفرجتش معاهم مليون. عندنا واحد ديما يكلم فينا الو سامحوني صباح النور والله تو كي قمت ما تفرجتش عندي مليون تفضلوا ديما كيك ديما ما سمعتش وما جابش. اي مازالوا 4 دراج 4 دراج 4 دراج 4 دراج 4 دراج 4 دراج 31 328 328 ولا 50 285 285. هي هذه الحمية جعفر، انت ديما تقولها الكلمة. هذه هي الحمية، هذه اللي تتسمى حمية ونفزعوا لبعضنا هكايا، وبالحق تونس تستحق انه هكايا نكونوا هكا مع بعضنا، مش اقل من هكا. ان شاء الله. قداش وصلنا ربي بحسبي؟ 7 ملايين. 7 ملايين 7 ملايين، وحنا قلنا في 30000 دينار، معناتها نحكيو تو على 23000 دينار. مازال ان شاء الله نكملوا الاولى ونبداو في الثانية شوية. ان شاء الله والله يا زينب ان شاء الله يا ربي. هيا 31 328 328 والا 50 285 285. اي انسان يسمع فيا في اللحظة هذه، برشا ناس يحبوا يعاونوا ما يعرفوش وين وكيفاش. ها هو العنوان، عندنا وضعية انسانيه لا تتطلب انه تتاخر، فهمني ولا؟ عاجله جدا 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 في ملوله. ناس يسكنوا في حفره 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 حفره، أتم معنى الكلمة، أتم معنى الكلمة. اللي كان كلاو فهمني ولا النهار الاولاني النهار الثاني ما ياكلوش، فهمني. الارض موجودة، اجاو نكرموهم ونبنيو لهم. نحكي لك فازا وقت مشينا نصوروا النهار الاول هذاك، فما واحد اللي هزنا غاديك ال guide حكى لي حكاية، وهلا tu vas confirmer من بعد، يقول لنا هيا ازربوا نصوروا فيسع ما عادش بكري. قلت له عليه الضوء c'est bon موجود عندنا. قال لي لا، قال لي لهناك يغرب المغرب الذيوبه تخرج، صح ولا؟ وصاروا برشا الذيوبه هجموا على العباد راهو، وعلى الصغار وعلى الصغار. هذه قصص نعرفها كيف القصص غادي موجودة. هذاك علاش déjà المدارس في المناطق الريفية اللي فيهم جبال كيما هكاك، ونحكيو على الشراشير وقم خضر البلاصة اللي قبل الشراشير بشوي، ساعات التعليم معناها فيها الحصص تاع التعليم تقف بكري، ما يلزموش بعد ما 3، خاطر ريت جا المغرب مع الشتاء راهم على الغابة والمطر والثلج والبرد وكل شيء، راهو نحكيو الاربعة الدنيا صاي بدات مغرب، بدات الدنيا ça y est. Alors يلزم الناس الكل اللي عنده دار يشدها تتسكر. ربي باش يعطي خيره يا رب ان شاء الله. ما عندي حتى فكرة راهو يا رب ان شاء الله يا رب. ما عندي حتى فكرة، اما عندي فكرة على ربي سبحانه. طلبت قبل. ما عندي حتى فكرة، اقسم بالله لا نعرف شكون يسمع فينا وشكون عنده وشكون ما عندوش. عندي فكرة على قدره ربي سبحانه، يصبحها في شان، يبيتها في شان، وهو عظيم الشان. ربي تو باش يومر، خلينا نحكيكم شوية. ربي سبحانه تو باش يقذف في ارواح الناس، يقول له يا عبدي كلم، اسعى في هذا، كلم، اسعى، كلم، هز الفلوس الجمر، الفلوس امانه، الفلوس فلوس ربي هي الكل. شو يقول له؟ نحي من عندك، اعطي، خاطر ثم ناس تحس على الاخر، تحس الناس بالناس والناس بالله. الان ستتغير مجريات الاحداث. عندنا 7 ملايين. يا ربي يا عالي ابعث لنا لكموته. يا ربي لكموته يا ربي. اين اللكموته؟ اين اللكموته؟ لكموته واحد يقول هاي جبك هاي يا ربي يا عالي. لكموته وشوري وحده قيس جديد. اي لكموته هاي عملتها 3 مرات وخطفت. يا ربي يا عالي ابعث لنا لكموته. وصلنا برشا كامت، وصلنا لبرشا الكامت هكا. الجمع كان نعملوا كيما مستانسين. انت تو باش تاخذ دور السيد اللي كان في التليفون. لا خلي ناخذ تليفون اخر ومن بعدنا ندخلوا في انا تو نرعش بكلي، ما عندي حتى فكرة. 7 ملايين مازلنا بعاد برشا على الرقم، مازلنا بعاد برشا على الرقم، ولكن ثواني دقائق ماناش باش نبطلوا لحظة الا ما نبنيو هالدار، الا ما نبنيو هالدار وتشوفوا بعينيكم ونعديو الامل لبعضنا ونقولوا اللي نحن التوانسة خوات من بنزرت البنقردان التطاوين خوات، الله لا يفرقنا. امين يا رب. هاي 31 328 328 31 328 328. كلمونا كلمونا كلمونا، والا 50 285 285. ونداء زاد للتوانسه اللي يعيشوا خارج حدود الوطن. عندنا تليفون ان شاء الله ربي سمعنا الخير. صباح النور. الو صباح الخير. صباح الخير، لاباس عليك؟ يعيشك خويا فضلك. عايشك بارك الله فيك يا خو بخاطرك. هيا بشرني بشرني. يعيشك سي جعفر، juste نحب je participe هكا نعمل شوية، فهمت؟ je participe شوية معاكم في كل شيء. ماذا بيا ماذا بيا في كل شيء، في كل شيء. مرحبا بيك، وصوتك بالدنيا ومكالمتك بالدنيا. انت تنجم تعاونهم؟ اي مالا لا. قداش باش تعاونهم انت؟ 2000 دينار. 2000 دينار؟ 2000 دينار وساكتة؟ 2000 دينار وساكتة؟ je participe وساكتة؟ 2000 دينار وساكتة. محلاك محلاك محلاك، الله يبشرك ويطمن قلبك ويعطيك ما تتمنى. يفضلك يعيشك. كلنا توانسة والكلنا واحد، كل تحدي عليهم البرامج هذوما ياسر يثقفوني تحدي يعني. اي اقعد يسمعينا كد 2000 دينار هذوك ما تشوفيهم هذوك. ربي باش يبذر توا، ربي باش يبذر. هاي الحاجة خاطركم 2000 دينار وينكم؟ 31 328 328 وباش ننتصروا ان شاء الله. ان شاء الله 9 ملايين. رباب فيها الخير 6600 شعر خرج السلامي نخلبس الفرنسي 600 اورو. صحابي وينهم؟ اي اصحابنا وينهم؟ وينهم اصحابي على الواحد الواتساب؟ وينكم يا متاع الواتساب؟ وينكم يا مانشستر؟ اسمع 18 دقيقة راهو شوية وقت بالحق. 18 دقيقة شوية وقت. 31 328 328 وصلنا 9 ملايين. 9 ملايين 9 ملايين بال 2000 دينار. ماهمش 18 دقيقة، ماهمش 18 دقيقة، ماهمش شوية. تشوف ان شاء الله كي تجي لك موتة كيما نعرف انا. ثم حركة ثم حركة ثم حركة ثم حركة. يا ربي معانا يا ربي معانا يا ربي. ثم الو صباح النور. صباح الفل يا جعفر. صباح الخير. شنو احوالك انت؟ لاباس عليك؟ هو يبارك لك. عايشك ان شاء الله ربي. في بالك اللي انت صوتك جياب، صوتك جياب. باش نعطيك ملاحظة، باش نعطيك ملاحظة. عندنا صاحبنا ذا يعيش في مانشستر. في مانشستر، ادعيوا له ان شاء الله ربي يعطيه ما يتمنى. بعث لكم مليون تو، قال لك مليون من عندي انا. وصلنا 10 ملايين معناتها. هذه من عند مانشستر على راس كل من جوهنا، مليون من مانشستر. اي بشرني بشرني. نبشرك مليون من عندي و500 من عند المدى. يا بابا. سباق الخير في العائلة. 11 مليون و500. 11 مليون و500. مازالوا ربي يبارك لهم. ايوا ما نكلمونا ربع ساعة مازال. امان ما نخسروش بجاه ربي بجاه ربي. يا مستمعين عدوا لي كل الحلقة هذه، المرة هذه ما نخسروش. ما نخسروش. عدوا لي كل الحلقة هذه. اي هذيك هو هذيك هو هذيك هو هذيك هو برسم ميتكم. هاي سيدي 31 328 328 قداش وصلنا؟ امشي يا ربي. 11 مليون و500 مازالوا 15 دقيقة. يا ربي مازالوا 19000 دينار. باهيين باهيين. اين الشباب نتاع كان ناخذوا rythme هذايا كل دقيقة 1000 دينار نجم نعملوا حاجة. تليفونات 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 ما عادش وقت. عندي هذاك التليفون يا ربي يا عالي. 31 328 328 ولا 50 285 285. وكان فما ناس بحذانا يجيو يطلوا علينا، يجيو بحذانا يجيو. انتم شنو الاحساس؟ انا حاسه انا من بعد les ambulances ما عادش نستبعد حتى شيء. والله لا عاد نستبعد حتى شيء. ما صار بالحق بالنسبة للناس. ambulance de pronostic عطيت 50. يا رافع يا رافع يا رافع تبرد راهي الناس هكا. عايش خويا لاخر لحظة. اخر لحظة مدام جاي بحذا مسيو. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. جات لمارة تعزيزات. صباح الخير، اهلا وسهلا. تعزيزات هذايا ديما. والله يوم تهدي جعفور بحذاك من هنا نسمع في الراديو. قلت لي جاك هاو جيت. ماني جيت. عنده 10 سنين على هالمعدل. هذا تاريخ معنا. من اللي بدينا في IFM. تاريخ. اي جاو، كل ما يجاو يقول لي جعفر انت قلتي جاو انا جيت. مرحبا بكم. ان شاء الله ربي يبارك لك. ان شاء الله ربي يبارك لك. الله يرحم والدين والديكم. ما عندناش مزية، واجبنا. حصيلو برافو. لا واجبنا. حقيقة حاجة مؤسفة. اقعد غادي اقعد غادي اقعد غادي، انت باش تعاون ما تو كما جات. نعمل جاي نعمل. صحيح. ولا حتى تتصل في اسئلة ساعات. 31 328 328 31 328 328. هاي كلموني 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 كلموني، اعطينا هكا لكموته تهزلنا شوية الروح شوية نتاع. قداش انت الخميسه؟ خميسه 10 فهمني ولا نطلعوا بها شوية level فهمني ولا باش نسكروا، مازال خاطر تقريبا ربع ساعة. شكون يهز الكل؟ شكون يعرف؟ يا رب يا رب يا رب. باش نزيدوا. شنو؟ قداش باش نزيد؟ قداش؟ والله هم شوف من 10 اللي في السوش نعطيهم الكل هكا ولا ما حسبتهمش. صار هكاكا هي الحكاية. اقسم بالله خاطر ما يكونش البرنامج. اي مريقل مريقل. بارك الله فيك وربي يفضلك. 31 328 328 يا عالي اعطيه. OK 19 اعطي الايهاب. 31 200 31 328 328. voilà. هيا بابا هيا بابا هيا بابا. زوز ثلاثة مكالمات هاتفية. برشا قاعدين يكلموا وتنتحصلوا عليكم بالواحد بالواحد، من صفاقس، من المانيا، من فرنسا، قاعد على خاطر في التعليقات، خاطر تبارك الله برشا تليفونات معناها. اقعدوا معنا ما تمشيوش. 11700 11700. واتسابي وينك يا واتسابي؟ وينك يا واتسابي؟ فيه ثلاثة يا ثلاثة اللي في واتساب. حتى الماسنجر مش خايب. ثلاثة الماسنجر ماسنجر. يا ربي يا عالي يا ربي يا عالي. 31 328 328. شنو وقفنا؟ ما فماش تليفونات. شنو وقفنا؟ ما فماش تليفونات. هاي قص يا عالي. مازالوا دارجين يا عالي. حرب مع الوقت. يا عالي قصدناك. مازالوا دارجين. يا ربي يا عالي نبنوا دويرة نحفظوا الكرامة للناس هذوم. يا ربي يا عالي تنظر لهم انت بعين الرحمة. 31 328 328. واتساب اي 50 285 285. يا ربي يا عالي لك. يا ربي يا عالي. تصور انت تو احنا قاعدين كلمنا مقاول ولا شركة ولا مؤسسة مثلا. عسلامة مرحبا. ويا عسلامة تفضل خويا. قداش قعدوا؟ هي أحسن سؤال. قداش قعدوا هما؟ عندي أنا نحب نبني لهم دار. كأنه بنى دار في الجنة. مانيش باش نفتي. مانيش باش نفتي. أما أمي وديننا واللي قروهولنا وكذا يقول الشيء هذا. يعمر الخزانة. يا عالي. هيا يا بابا هيا اللحظات الحاسمة. ويني تليفوناتكم؟ 31 328 328. انطلقت الرحلة. تو انطلقت الرحلة. مرسيل اي انسان هز التليفون وتكلم. برشا suspense، برشا ناس يقولوا ما هماش باش يوصلوا. باش نوصلوا 12 دقيقة باش نوصلوا. الو صباح النور. جاي واتساب. bonjour صباح خير. اي قول لنا شنو هي؟ اي قول لنا. لا مازال انا مازلت في الراديو نكلمك درجي من زمان درجي من زمان درجي من زمان. موعد. ما في بالي طلع موعد. اعطي موعد للناس بعد الراديو. يا ربي يا عالي. 31 328 328. ان شاء الله ربي يجيبنا في الصواب. يا ربي يا عالي. علاش ما ناخذوش تليفون اخر؟ اعطينا تليفون. ثم تليفون. هاي ثم تليفون ثم تليفون ثم تليفون ثم تليفون. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. 31 328 328 ولا 50 285 285. تو اللي يسمعوا فينا الكل. فهمتني ولا؟ يسالوا في السؤال باش يوصلوا لا باش يوصلوا لا باش يوصلوا لا. والله ما صعيب صعيب باش يوصلوا لا. باش نوصلوا. bien sûr. هكا اثبتت التجربة انه باش نوصلوا. لاباس عندك حويجه مهمة؟ يا ربي يا عالي. شكون هذا؟ يا ربي يا عالي. قداش نزيد سامحني؟ زيدي 2,500,000. باهي. 2,500,000 ما تخلوناش. امان درج مازال درج مازال درج مازال درج. نسكروه ال montant نسكروه ال montant نبنيو هالدار. 11 و7 زيدوا بزوز. اي اما السيد دعاء معناتها قال ان شاء الله يدعيوا لي ربي يفرج عليا. ان شاء الله ربي يفرج عليك. ان شاء الله ربي يفرج عليك. ان شاء الله ربي يفرج عليك. قداش وصلنا؟ 14 و200. 14 و200 مازال تقريبا اقل من الشطر. شطر اثنين. اي مليون 500 500 والواحد يقول 10 ملايين. يودي حط، يودي حط لك في صحتك، حط ادي راهي فرصة. اي 31 328 328 50 285 285. كلمونا ما عادش وقت. تو الدنيا كلها واقفة. انا متاكد التاكسيات والواجات والنقل الجماعي واي انسان في كربه وفي الدار وفي كذا يستناو باش نوصلوا، ما باش نوصلوا رغم الظروف الكل والاحداث الكل والتبرعات الكل وقلة ذات اليد والدنيا الكاسحه والاقتصاد المنهار والدنيا هذه باش نقول لكم الكل. اتفرجوا في التونسي، اتفرجوا في التونسي. هاي اعطيني تليفون، اعطيني تليفون 31 328 328. تشرئب الاعناق في اللحظات الاخيرة. شبيه الاعناق، تشرئب الاعناق. والله هيا زينب تليفونك باهي، مازال نستناوك في رفع كان الحديث، رفع كان الحديث. رباب جيابه، رباب جيابه وزينب جيابه. الحقيقة زوز من الجيابه انا ورفع. تو نكلم احد الاصدقاء تاع مانشستر. انا كلمني صاحبي تاع مانشستر مليون. يعطيه الصحة. هيا نبنيو هكا الدار. هيا يا كمال التليفون. الو صباح النور. بلاش بيك تعمل لك ثم شكون جاي؟ شكون مساقين. باهي 31 328 328. اعطيني يا خويا، اجري يا ايهاب، اجري شوي. عندك حويجه؟ كان ما عندكش حويجه ما مش لازم تدخل لي. هكا جعفور امشي بابا امشي. لا ما شاء الله عندنا معناها بالتليفونات اللي كلمونا على الواتساب وواحد وكل شيء. خلطنا الوعود بقيمة 15850 دينار. اللي قلته انا ما بينات، اي معناها ما بينات اللي قلته انت. باهي على التليفون ال fixe وصلنا وعود ل 9880 دينار. ما فهمتكش انت، ما فهمتش شو تقول فيها غير هذا. يعطيك كل في الكل خاطر وعود ما نجميش. ما انا نحكي لك، انا تويك باش نحكي لك شنو الوعود اي وشنو الملموس. الملموس اللي عندنا لهنا اللي هما 2900 دينار الشيك بتاع المدام و900 دينار. اي نحكيو على الوعود. هي بزرب زدت ال 200 نتاع السيد مسيو. لا مازال. اي زيد ال 200. خليه يحين وحده، خليه يحين. اعطيوني التليفون 31 328 328 31 328 328. بربي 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 امان السادة المستمعين اللي يقعد ما يخلفش هكا، والباقي كله تفاصيل. الباقي كله تفاصيل. عبارة وعدتها المراة فهمني ولا مشيت لها غادي وجيت باش تشدها من يدها، من بعد سيبت يدك قلت لها اقعدي. هاي 31 328 328. مازلنا الحق في زوز تليفونات. وينهم اخر زوز تليفونات تاع 100 متر الاخرين اللي قعدوا يخموا برشا؟ هاي ما تخممش ما تخممش، المبلغ كبير ما تخممش. لا ماهوش كبير عند ربي بحول الله. اعطيني خويا باهي جعفر. تويك المبلغ معناها الوعود بالفلوس اللي عندنا 28830 دينار. كل في كل. اي كل في الكل. عندنا منهم في الملموس 3000 دينار و100. باهي جعفر juste باش نقول لك زاد ثم واحد عنده شركة نتاع الومنيوم يا رافع، قال لك انا شبابك وديار نعملهم هنا. فما زاد عباد اللي كلموا، فما الرخام صديقنا على الرخام قال لك الرخام ان شاء الله كان تستحق رخام، الرخام كله عليا انا. فما زاد عباد تكفلت بال sanitaire. لحظة. الو الو صباح النور. واتساب هذاك. صباح النور. صباح النور. سامحني الصوت décalé شوية. مرحبا بيك، تكلم فينا يذولي من خارج حدود الوطن. مرحبا بيك صديقي، بشرنا والله يرحم والديك يا به. يرحم والديك. حبيت نتبرع حبيت على امي فاطمة ان شاء الله. اي امي فاطمة 600 اورو ان شاء الله. 600 اورو. 600 اورو اللي خدتني. هذا اللي قلت اللي قالته رباب. اللي بعثت لي انا message. اللي بعثت لها message. بعثت message لرباب على خاطر. merci beaucoup merci beaucoup. بربي تصفق عليه تصفق عليه. merci beaucoup merci beaucoup. ريت وجههم لامي فاطمة. هو قال امي فاطمة دقيقتين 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 كملوها مامان. تليفون اعطيوني تليفون 31 322 328 31 328 328 31 328 328. اقعد لهنا ايهاب. اي تليفون نحب تليفون. اجري مالا نشوف تليفون. فيسا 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 فيسا. يا ربي يا عالي يا ربي يا عالي. اي ان شاء الله شكون يجي يا ربي يا نفضوها لهنا. 31 328 328. ثم تليفون؟ ثم تليفون؟ لا ما ثمش تليفون، مازال التليفون يسخن. التليفون شاد لي قاعدة تتكلم تويكا، قاعدة في ال fixe، قاعدة في ال fixe. ان شاء الله ربي يسمعنا الخير. اللحظات الاخيرة هاي شدوا اربطوا حزيمتكم. اللحظات الاخيرة. صباح النور. صباح الخير. صباح الخير. عايشك. مرحبا. عايش خويا بارك الله فيك. مرحبا فيك. عايش. بشرنا خويا. كلمت لا تكلمت ان شاء الله. برا 1000 دينار. 1000 دينار يا عالي. بارك الله فيك. عليه لحظات اخيرة. 1000 دينار يا عالي، احسبوا لي الدنيا الكل، 1000 دينار يا عالي. تو هذه مكالمات في شكل وعود، ان شاء الله ربي يجيبنا في الصواب. مازال عندنا الامكانية في مكالمة هاتفيه اخرى 31 328 328. يلزمنا نسكروا رابحين. نسكروا رابحين منتصرين وجايين العم علي وخالتي فاطمة والدوجه والناس ملوله هذوكم اللي وعدناهم قدام ربي جايين باش نبنيو، ان شاء الله ربي يجيبنا في الصواب. 31 328 328. ايهاب خليه يتدخل، شد لي ادخلوا خويا لانه مازلتوا لي دقيقتين هكاو، يجاوني خويا اعطيوني اخر المستجدات. اش قولك في المستمعين؟ الاجواء بصراحة énergie ما تنجم كان بالحق تخليك تجبد من جيبك وتعطي même دينار 100 مليون ما نعرفش، بالحق حاجة ياسر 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 ياسر. لا نور المخرج اش قولك؟ ها؟ شيخ انور، شيخ انور يا رب. انور يخمم في الهبطه مرة اخرى. انا نعطيك نصيحة. عندك حق يا رب، نخمم في شيء بحول الله منتصرين. ان شاء الله ترجع لهم بالخير يا رب. ان شاء الله ان شاء الله. هي راي فاطمة اخر يد صحيح. كيف جعفر خارج قالت له انت راك باش ترجع لي وربي ينصرك. باش نرجع باش نرجع باش نطيب الكسكسي ونذبحوا لها العلوش غادي وتعمل الطاجين وتعمل السلطة الجدي السلطة المشويه. 31 328 328 مازالوا دقيقتين بالضبط. نحي لي خويا الموسيقى. توترنا. دقيقتين بالضبط والله، دقيقتين بالضبط. شو نعملوا فيهم احنا؟ نسكتوا. انا فيها مده، انا بصراحة ما نحبش نسكت. نستناو نسكتوا نستناو نستناو. هاي مثلا نوزر. الو الو، صباح الخير مدام. صباح الخير، مرحبا بك مدام. عايشك ميرسي. نحب نتبرع donc 5000 دينار. قلت لك مكموته، قلت لك. لحظة لحظة، قداش مدام؟ 5000. صحيتي. merci madame. صحيتي. ريتي هاي بسلامة. هاي اللكموتة سلامة. قلت لك لكموتة هاي يا ولدي. لا ليه، ربي يبارك لها ويرحم والداها. ناس يستناو في اللحظات كيما هذه. ايهاب ادخل تو اعطيني الوعود. اي كان ما عادش عندنا تليفون، مازال تليفون اخر يحب ياخذ دقيقة واحدة. تليفون الاخراني. اما فيسا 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 يا ربي. 11:57 دقيقة. وشاد لي تعطيني الحساب. ايهاب ادخل اعطيني الحساب فيسا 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 فيسا. اخر تليفون و apparemment تليفون مهم يحب يكملوا ايهاب. اي اعطيني. برشا تفاصيل. جيت مدام جات sur place stress كبير. باهي 300 ما تحبش تدخل. merci madame، merci madame. يا خاطرك وميرسي على الثقة. يعطيك الصحة. عندك كان الرجال والنساء. اعطيني خويا، اعطيني مكالمة هاتفيه. merci madame، ربي يبارك لك. محلاهم الناس والله، محلاهم. اي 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 تونس هذه رغم كل شيء. بالحق محلانا التوانسة والله. يا ربي. الانتصار يا عالي، الانتصار. اعطينا التليفون، اعطيوني التليفون. 30 ثانية مازال كهو لازمنا نكمل. امشي امشي امشي. ايهاب يلا ايهاب. امشي. قولوا الو. الو الو الو، صباح النور، صباح الخير. مرحبا بك. عايشك بارك الله فيك. باش نتبرع ب 5000 دينار. باش تتبرع ب 5000 دينار؟ 5000 ان شاء الله. 5000 دينار 5 ملايين؟ تفضل. ان شاء الله. يا رب يا علي، يا رب يا علي. هو الانتصار، هو الانتصار. اعطيني تو الحساب، ادخل يا ايهاب اجري اجري، اعطيني الحساب، اعطيني الحساب. 5000 دينار، 5000 دينار. الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي يا عالي. فاطمة دوغول حبيت juste نقول لها حاجة، كان ان شاء الله حتى يتقص ذا ويتبعث لها. دوغول ربي يرحمه توفى. وقلوب التوانسة حيه راهي. قلوب التوانسة حيه. اعطيني الحساب فيسع فيسع. donc جعفور الحساب باش يولي عندنا الوعود 38000 دينار. لا باش يوليو 39000 دينار و130 ب 300 دينار هذا. يا ربي يا علي. جعفور مع ذكر انه فما برشا تليفونات باش نرجعوا لهم على الواتساب. صحيح. ما خذيناهمش واحد وكل شيء، هنا باش نرجعوا لكم. خاطر اللي قالته زينب هما زوز ديار. ان شاء الله نكملوا خويا، نكملوا خويا نبنيوهم ان شاء الله. يا ربي يا عالي. شكرا شكرا لاي انسان ساهم اليوم، بارك الله فيكم. نتقابلوا نحن ان شاء الله في اخبار سعيدة نهار الاثنين. بارك الله فيكم على الثقة، merci beaucoup. الحمد لله يا ربي. كيف كيف شكرا لقناه الحوار، merci beaucoup للناس اللي تفرجوا فينا تويكا على قناة الحوار. والانتصار الانتصار الانتصار. ميرسي هاله الدريدي على الملف هذا، ان شاء الله ربي يبارك لكم. ربي ميرسي رافع، ميرسي زينوبه صديقنا، شكرا جزيلا، يعطيكم الصحة. في الامان نتقابلوا نهار الاثنين. في الامان، bye bye.